شلل عينيك بيك بالرخاص اللي كيف ها من الرجالة ها الجزائر كاع على الذبابة ما كانش ال vote. اولاد الكاسكروطه اصحاب كاسكروطه ها ال vote تاعنا. ما كانش انتخابات العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات. مقسطينا le 12 ديسمبر، هذا هو ال vote الوحيد والشرعي للشعب الجزائري.